من طفل اسمه محمد بن علي إلى أسطورة بحرية أرعبت أوروبا وغيرت موازين القوة في البحر المتوسط. ولد في الجزائر في القرن ال18. تبدأ حكاية الريس حميدو في زمن كانت فيه الجزائر قوة بحرية عظمى لا يستهان بها. كان والده خياطا بسيطا يعيش حياة متواضعة، وأراد لابنه أن يسلك الطريق نفسه بعيدا عن مخاطر البحر والحروب، فبدأ يعلمه مهنة الخياطة منذ صغره. لكن الطفل كان يحمل حلما آخر. كان البحر يناديه منذ سنواته الأولى، فكان يهرب من ورشة الخياطة ويتجه إلى ميناء الجزائر، حيث السفن الراسية والأشرعة المرفوعة وروائح الخشب والملح. هناك وجد نفسه الحقيقي. كان يجلس مع البحارة يستمع إلى قصصهم عن العواصف والمعارك والغنائم، ويراقب السفن وهي تغادر وتعود. فكبر الحلم معه، وفي سن مبكرة تخلى عن الخياطة نهائيا والتحق بالبحرية الجزائرية بحارا بسيطا لا يملك سوى الشغف والإرادة، غير أن ذكاءه الحاد وشجاعته وقدرته على التعلم السريع جعله يبرز بين أقرانه، فأتقن فنون الملاحة وقراءة الرياح والتيارات، وتعلم القتال البحري، وأثبت نفسه في أولى المهام التي كلف بها، فترقى بسرعة من بحار إلى ضابط ثم إلى قائد وهو في سن صغيرة، في فترة كانت أوروبا تعيش اضطرابات كبرى بسبب الثورة الفرنسية وصعود نابليون وسقوط أنظمة قديمة وانتشار الفوضى في البحر المتوسط. استغل الريس حميدو هذه الظروف بذكاء نادر، فبدأ في إعادة تنظيم الأسطول الجزائري وتقويته معتمدا على السرعة والمباغتة والانضباط، وأسندت إليه قيادة سفن حربية قوية، من بينها سفينة الغراب التي كانت من أضخم سفن الأسطول الجزائري آنذاك. ولم يتوقف عند ذلك، بل كون أسطولا خاصا به جهزه بأفضل المدافع، وجعل من رجاله قوة ضاربة لا تعرف التراجع. فجابت سفنه البحر المتوسط طولا وعرضا من سواحل إسبانيا والبرتغال إلى إيطاليا وجنوب فرنسا، بل وصلت عملياته إلى اسكتلندا، وكانت السفن الأوروبية ترتعد لمجرد سماع اسمه. فانتشر صيته في الموانئ، وكتب عنه الأوروبيون بكثير من الخوف والدهشة، ووصفوه بالقرصان في محاولة لتشويه صورته. لكن الحقيقة أنه كان قائدا بحريا نظاميا يقود أسطولا رسميا هدفه حماية السواحل الجزائرية وتأمين تجارتها وفرض احترامها على القوى المتغطرسة. وخلال أكثر من 25 سنة فرض الرئيس حميدو سيطرة شبه كاملة للجزائر على البحر المتوسط، فاستولى على عشرات السفن الأوروبية وأسر مئات البحارة، وأجبر دولا كبرى على دفع ضرائب سنويا مقابل السلام. وكانت إسبانيا والبرتغال من أوائل الدول التي خضعت لهذا الواقع، كما اضطرت دول أخرى إلى الاعتراف بسيادة الجزائر البحرية والدخول في معاهدات تحفظ لها مصالحها. أما في الجانب الآخر من العالم، فكانت الولايات المتحدة الأمريكية الدولة الفتية آنذاك تعيش صدمة حقيقية، إذ لم تكن تملك أسطولا بحريا قادرا على حماية سفنها التجارية. ومع كل سفينة أمريكية تقع في قبضة الجزائريين كان الضغط يتزايد داخل واشنطن، فاضطرت أمريكا سنة 1795 إلى توقيع معاهدة مع الجزائر تقضي بدفع مبلغ مالي كبير، إضافة إلى ضريبة سنوية على شكل معدات حربية. لكن هذا الوضع لم يرق لبعض الساسة الأمريكيين، وعلى رأسهم توماس جيفرسون وزير الخارجية، الذي اعتبر دفع الجزية إهانة، فبدأ يدعو إلى إنشاء أسطول بحري قوي قادر على فرض هيبة أمريكا، وهو ما أدى لاحقا إلى تأسيس القوات البحرية الأمريكية المعروفة اليوم بالمارينز. ويمكن القول إن الرئيس حميدو كان أحد الأسباب غير المباشرة في ولادة هذه القوة البحرية الجديدة. ومع ذلك لم تنجح أمريكا في البداية في كسر شوكة الجزائر، إذ أعلن الرئيس حميدو الجهاد البحري ضد السفن الأمريكية، فاستولى عليها وأسر بحارتها وأجبرها مرة أخرى على التفاوض.
وبعد حرب طويلة انتهت سنة 1814 اضطرت الولايات المتحدة إلى الاعتراف بقوة الجزائر واحترام أسطولها. وخلال كل هذه السنوات لم يكن الرئيس حميدو قائدا بعيدا عن رجاله، بل كان يعيش بينهم، يتفقد السفن بنفسه ويجلس مع البحارة في الميناء يسمع قصصهم ويشاركهم الطعام والعمل. وكان يؤمن أن قوة الأسطول تكمن في الرجال قبل المدافع، ولهذا أحبه بحارته وأخلصوا له إخلاصا نادرا. وكان معروفا بالعدل والحزم، فلا يميز بين رجاله إلا بالكفاءة والشجاعة. كما كان له دور دبلوماسي مهم، إذ كانت الدول الأوروبية ترسل وفودها للتفاوض معه مباشرة، وكان رأيه مسموعا لدى ديات الجزائر خاصة في شؤون البحر والمعاهدات. كان يدرك أن البحر لا تحكمه القوة وحدها، بل تحكمه الحكمة وحسن التقدير. لذلك كان يعرف متى يضرب ومتى يتوقف، ومتى يجعل من الانتصار العسكري رسالة سياسية تفهمها العواصم البعيدة قبل القريبة. وقد أدركت القوى الأوروبية والأمريكية أن التعامل مع الجزائر في تلك المرحلة لا يمكن أن يتم إلا عبر هذا القائد الذي جمع بين الحزم والبصيرة، فصار اسمه مرادفا للهيبة البحرية، وأصبح وجوده ضمانة لتوازن القوة في المتوسط. ولم تجرؤ أي دولة على خرق المعاهدات الموقعة خوفا من عودة سفنه إلى البحر. ومع مرور الوقت تحول الرئيس حميدو إلى رمز للسيادة الجزائرية ورجل دولة بقدر ما كان رجل بحر، إذ لم يكن ينظر إلى المعركة باعتبارها غاية، بل وسيلة لحماية البلاد وصون كرامتها. ولهذا ظل أثره قائما حتى بعد رحيله. في إحدى المعارك البحرية الكبرى واجه الرئيس حميدو أسطولا معاديا ضخما في ظرف لم يكن فيه الأسطول الجزائري مهيئا لخوض حرب كبيرة. ورغم شجاعته وإصراره استشهد الرئيس حميدو في تلك المعركة، وألقي بجثمانه في البحر بناء على وصيته ليكون البحر قبره كما كان بيته طوال حياته. وبعد استشهاده دخلت البحرية الجزائرية مرحلة صعبة، وتعرضت لاحقا لضربات متتالية انتهت بمعركة نافرين، ثم الغزو الفرنسي وسحب الأسطول الجزائري رسميا من الخدمة سنة 1827. لكن اسم الرئيس حميدو لم يغب عن الذاكرة الجزائرية، فإلى اليوم تحمل شوارع وساحات اسمه، وتزين تماثيله العاصمة، كما تحمل إحدى الفرقاطات الحربية الجزائرية اسمه، وتجري القوات البحرية الجزائرية تدريبات سنوية باسمه تخليدا لذكراه. فالرئيس حميدو لم يكن مجرد قائد بحري، بل كان رمزا لمرحلة كانت فيها الجزائر سيدة البحر المتوسط، وشاهدا على زمن كتب فيه الجزائريون تاريخهم فوق أمواج البحر. وإلى هنا نصل إلى ختام هذه الحلقة، أو لنقل الذكرى الخالدة. شرفتم قناتنا، قناة الأسد الحديدي. ننتظر دعمكم وانضمامكم للقناة كي نستمر في نشر ما هو جميل إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.